عليكم السلام. اهلا وسهلا بكم احبتي وبرنامجكم من الحصاد القرانيه، وهذه الحلقه رقم 608، واحنا في بقى العباسيين واستئصالهم اعدائهم الامويين قتلا، وطبعا مع رفع رايه الاسلام. طبعا هو دين شيطاني، ودين شيطاني وصلاه شيطانيه تحث على هذا الاستئصال في القتل او المبالغه في القتل. استأصل العباسيون من قدروا على قتلهم من الامويين، وكانوا يعطونهم الامان ثم ينكثون بالعهد. ومن الحوادث المشهورة أن عبد الله بن علي تولى الشام استأمن إليه من كان في دمشق من الأمويين، فدعا 90 رجل من الطعام وقتلهم. تقول الرواية ودخل شبل مش عارف إيه، كان واحد من موالي الأستاذ عبد الله بن علي العباسي اسمه شبل، فدخل فلقي إن الأستاذ عبد الله بن علي العباسي بيستضيف جماعة من الأمويين، فقال شعر. كان 90 رجل. قال شعر بقى بيذكر عبد الله بن علي العباسي باللي عمل الأمويين في الهاشميين. فعلى طول أمر عبد الله بن علي بضربهم بالحديد حتى ماتوا. تقول الرواية فأمر بها عبد الله بن علي فضروا بالعمد حتى قتلوا، وبسط عليهم الأنطاع فأكل الطعام عليها ويسمع أنين بعضهم حتى ماتوا جميعا. وعبد الله بن علي ده كان سفاح رخر زي ابن أخوه الخليفة السفاح. طول الرواية تتبع بين أمية ونادي الخلفاء وغيرهم فأخذهم، ولم يفلت منهم إلا رضيع أو من هرب إلى الأندلس، وإلى آخره إلى آخره. وبعدين وقتل سليمان بن علي، ده واحد تاني من العلوي من علي بن عبد الله بن عباس بالبصرة، جماعة من بني أمية عليه بالثياب الموشية المرتفعة، وأمر بهم فجروا بأرجلهم فألقوا على الطريق فأكلتهم الكلاب. ده سنة 132. سنة 133 قتل داود بن علي العباسي من ظفر بني أمية بمكة والمدينة. ولما أراد قتلهم قال عبد الله بن الحسن بن الحسين بن الحسن الهاشمي يعني: يا أخي إذا قتلت هؤلاء فمن تباهي بملكه فلم يقبل منهم. يعني أنت لما تأتي الناس أنت هتباهي بنفسك إزاي؟ قال له لا، قتلهم. أكتر من هذا أن عبد الله بن علي العباسي هو والي على الشام انتقم من الخلفاء الأمويين الموتى في القبور. تقول روى أمر عبد الله بن علي بنبش قبور بني أمية بدمشق، فنبش قبر معاوية بن أبي سفيان فلم يجدوا فيه إلا خيطا مثل الهباء، ما عادش فيه إلا خيط. ونبش قبر يزيد بن معاوية بن مسافر حطاما كأنه الرماد. ونبش قبر عبد الله بن ملك فنوجد صحيح لا بد منه إلا الرماد، فضرب بالسياط وصلبه وحرقه وذره في الرب. يعني لقي عبد الملك بن مروان لسه الجثة بتاعته زي ما هي، فراح مطلعها وضربه بالسياط وصلبه وحرقه وذراه في الريح. طيب، ده في قتلهم لخصومهم الأمويين. طب إسراف في القتل، طب إسراف في القتل حتى في الحروب الخارجية اللي هم ناس عاملين هم جايين عشان خاطر يعملوا العدل. سنة 133 تقول الرواية حارب يعني أبو مسلم حارب ملك فرغانة المتحالف مع ملك الصين. تقول فالتقوا على نهر طراز فظفر المسلمون وقتل منهم زهاء 50,000 وأسروا نحو 20,000. قتلوا 50,000 مع ملك فرغانة اللي هو جنب الصين. في العام التالي 134 ذكر غزوة كش أو كش معرفش، يقول لك غزا أبو داود خالد مش عارف أهل كش فقتل الأخريد الملك بتاعها، يقول لك وهو سامع مطيع، يعني هو تبعه لكن قتلوه برضه. وقتل أصحابه وأخذهم من الأواني الصينية المنقوشة المذهبة ما لم يرى مثلها، ومن السروج ومتاع الصين كله من الديباج اللي هو الحرير والطرف في الحياة الانتكات شأن كثيرا، فحمله إلى مسلم وسمرقند وقتل عدة من دهاقينهم اللي هو من الجماعة اللي بيشتغلوا معهم بقى في الدولة العميقة إلى آخره. يعني هو بيقتل الناس عشان خاطر معاهم فلوس. عندهم بقى الاقتتال بالدين، عندهم يعني نكث العهود والمواثيق. السفاح قتل 2 من الذين قاموا بالدعوة، يعني في 2 هم قاموا بالدعوة وساعدوا على إقامة الملك بتاع العباسيين.
اللي هو أبو سلمة الخلال وسليمان بن كثير. وحتى قتلوا الولاء اللي هم عيالهم أبو سلمة. هو عادة بقى لما السلطان بيجي بيتخلص من الناس اللي ساعدوه، وده اللي حدث، اللي عمله الأستاذ الخليفة أبو العباس السفاح. وسنة 133 قتل سليمان بن علي العباسي اللي هو عم السفاح زعيم بني المهلب في الموصل، أعطاه أمانا ثم قتله. تقول الرواية وفيها قتل عبد الرحمن بن زيد بن المهلب بالموصل، قتله سليمان. طبعا يقول قتله سليمان الذي يقال له الأسود بأمان كتبه له. طبعا يا جماعة اللي هم ذرية المهلب بن أبي صفرة كانوا بيشتغلوا مع الأمويين. لما واحد من الناس دول أخذ أمانا من سليمان بن علي العباسي اللي هو عم الخليفة السفاح، وبعد لما اداله الأمان قتله. أما الفاجعة الكبرى فهي ما فعله أخو الخليفة السفاح اللي هو يحيى بأهل الموصل. تقول الرواية وفي هذه السنة استعمل السفاح أخاه يحيى بن محمد على الموصل، وكان سبب ذلك أن أهل الموصل امتنعوا من طاعة محمد بن صول اللي هو الوالي العباسي اللي قبل كده، وقالوا يلي علينا مولى لخثعم، يعني يجي عنه واحد من الموالي ما هوش من العرب، وأخرجوه عنه. فكتب جدع اللي هو الوالي العباسي ده اللي هو ابن صول ده إلى السفاح بذلك، فالسفاح استعمل عليهم أخاه يحيى بن محمد وبعتوا في 12,000 رجل. فنزل يحيى بن محمد هذا في قصر الإمارة بجانب المسجد الجامع. وطبعا هم راضين بقى برغم الرجع اللي هو المولى اللي كان والي عليهم اتشال وجه لهم بقى أخو الخليفة، رضيوا بهذا. لكن أخو الخليفة بقى زعلان، لكن دخل عليهم ولم يظهر له ان هو سعادته زعلان منه. تقول الرواية ولم يظهر لأهل الموصل شيئا ينكرونه ولم يعترض عليهم فيما يفعلونه. ثم دعاهم من المسجد فقتل منهم 12 رجلا، يعني دعا الزعماء بتوعهم 12 وقتلهم. فنفر أهل البلد وحملوا السلاح، ثار أهل البلد وشالوا السلاح فأعطاهم الأمان. وأمر فنودي، أمر من دخل الجامع فهو آمن. فأتاه ناس يهرعون إليه، فجاءوا الناس كلهم دخلوا الجامع، فأقام يحيى الرجال على أبواب الجامع، يعني راح سد عليهم الجامع، فقتلوا الناس قتلا ذريعا وأسرفوا فيه. فقيل أنه قتل فيه 11,000 ممن له خاتم، اللي هو الجماعة اللي هم له عطاء، ومن ليس له خاتم الناس الغلبة التانيين قتل بقى بدون عدد. فلما كان الليل سمع يحيى صراخ النساء اللاتي قتل رجالهن، فسأل عن ذلك الصوت فأخبر به، فقال إذا كان الغد فاقتلوا النساء والصبيان. ففعلوا ذلك وقتل منهم 3 أيام. وكان في عسكره قائد من أتباعه معه 4,000 زنجي، يعني من الأفارقة. فأخذوا النساء قهرا، يعني قبل ما يقتلوا النسوان اغتصبوه اللي هم الزنوج. فلما فرغ يحيى من قتل أهل الموصل في اليوم الثالث ركب اليوم الرابع وبان يده الحراب والسيوف المسلولة، فاعترضته امرأة وأخذت بعنان دابته، فأراد أصحابه قتلها فنهاهم عن ذلك. فقالت له ألست من بني هاشم؟ ألست ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ أما تأنف للعربيات المسلمات أن ينكحهن الزنج، يعني يغتصبهن الزنج؟ فأمسك عن جواب، ما ردش عليها، وسير معها من يبلغها مأمنها، وقد عمل كلامها فيه، يعني تأثر من كلامه لأنها.
فلما كان الغد جمع الزنجة للعطاء، جاب الجنود دول للعطاء، فاجتمعوا فأمر بهم فقتلوا عن آخرهم. طبعا احنا مش عايزين نحلل بقى لأن حاجة تقرف. أخيرا نصل بقى أن هذا الاقتتال الديني الشيطاني يعني قتل الذين يأمرون بالقسط من الناس، كما كانت يعني تفعل أهل الضلالة من أهل الكتاب، يعني يقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس. ده اللي عمله العباسيين. يعني سنة 133 ثار شريك بن شيخ المهري ببخارى على أبي مسلم معترضا على الإسراف في القتل. تقول الرواية: ونقم عليه وقال: ما على هذا اتبعنا آل محمد أن نسفك الدماء وأن يعمل بغير الحق. وتبعه على رأيه أكثر من 30,000. فوجه إليه أبو مسلم زياد بن صالح الخزاعي فقاتله وقتله زياد. احنا هنكتفي بهذا طبعا، لن ندخل بقى في تفصيلات الدولة العباسية والقتل اللي فيها إلى آخره. وهم كانوا يعني أكثر شراسة في القتل، حتى في قتل أولاد عمهم الهاشميين العلويين يعني. هنكتفي بهذا وندخل بقى في موضوع جديد. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم الحصاد القرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.